شلونك بالبيت؟ زين؟ والله الحمد لله والشكر، اني اسد وتدري بي انت اني اسد. إيه عافية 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 كلبك. الو. الو، انت وين؟ تعال البيت بسرعة ولا تظل لازق يم ابوك مثل الجهال. اي ماشي ماشي، جاي جاي حبيبتي جاي. وجيب وياك مسواك. okay okay. وجيب حليب وحفاضات للجهال. حليب وحفاضات؟ البارحة جبت لكم حاوية. اي طبعا، انت ايش تدري؟ تدري ببيتك ايش بيه ما بيه، ايش صار ما صار، اذا 24 ساعة يم ابوك. ماشي ماشي. هسه تجي للبيت، افتهمت لو لا؟ okay. الو، اقول لك لا تجادليني بدون اي مجادله. حضري لي الحمام يلا وجهز الغداء بسرعة، انا جاي للبيت. بس ما اريد اي كلمة، اي كلمة، اي كلمة. اس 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 اس. عافية عافية، ذاك الشبل من هذا الاسد. عافية.